Bon, Yassine, TV, alors, Ramadan مبارك. رمضان مبارك سعيد. سعيد. عندنا ياسين تيفي، مرحبا بكم مع ياسين تيفي. دابا شنو غتصاوبا ياسين؟ تصاوبوا بريوات باللوز. يلا شنو دابا درنا ياسين؟ شنو كدير دابا ياسين؟ درنا الوريقه ياك، ودرنا العقده د اللوز ياك، كلشي كيعرف العقده د اللوز ياك. درنا نص كيلو ديال اللوز فيه 100 غرام د سنيده مبارك على حسب حيت نديروها في العسل ياك. ودرنا المسكه ودرنا معلقه نص معلقه صغيره د الجليكوز. دابا ياسين هو كيصاوب لنا قنينطات ياك باللوز. نشوفوا ياسين، وري الاصدقاء ديالك. برافو صافي، برافو ياسين. ايوا شنو قلنا نديرو؟ برافو ياسين. دابا كتعلم الاصدقاء ديالك يصاوبوا بريوات ديال اللوز. هادو درناهم قنينطات، بغينا نبدلو الشكل. هانتوما ياسين، لا بركه ياسين من الزيت. صافي دابا غتكمل. برافو، كنبركو شي شويه. زيد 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 ياسين. وراك الا بركتي بزاف غادي تطرطق لك بحال المحنشه. دابا شنو غدير ياسين؟ غدير واحد النقيطه ديال الطحين ياك. يلا كديروها تما. صافي بشوي. برافو برافو ياسين. هو صاوب لنا وحيده. نشوفوا الورقه. برافو ياسين، صاوبتيها وخصك تبرك عليها شي شويه هكا. برافو ياسين. دابا ها هو كيصاوب ياسين. برافو. قاده حدا خياتها قاده معليش. انت دابا انا كنساعدوك يا عمي. هو لا، هي تحلات لك ياسين، ما درتيش الطحين بزاف. دابا غادي نديرو طحينه. يلا ياسين زيد طحينه شي شويه تما، هي نقيطه. انا كنقول له ما ديرش طحين بزاف باش ما تجيش قاصحه. برافو، كنديرو هي نقيطه تما. صافي ياسين. يلا طويها عاود. برافو، كنبركو عليها شي شويه شويه. يلا برافو. يلا هزها حطها حدا. هاو ياسين كيصاوب معايا. يلا ياسين حط مع هكاك. برافو. يلا عاود وحيده اخرى عاوده ياسين. ها الورقه كنساعدو، انا كنقطعها له مثلثات بحال كيف قطعنا المحنشه ياك ياسين. هانتوما هو كيصاوب معايا، كنعلمو وحيده بوحيده. هانتوما الصباح وراه كيصاوب مع اليوم الاول في رمضان وراه صايم، وهكا كنوضتو ياك ياسين. رمضان مبارك. وصمتي هاد النهار انت بطل. واخا هكا كنتي كتعاون ماماك. قول ياسين، واخا هكا كنتي كتعاون ماماك. انت دابا كتصاوب قنينطات بغيتيهم دلوز. يلا برافو عليك. انا نشوفو شنو كيدير. يلا ياسين. هو كيصاوب ياسين. برافو. قدها هذه خصها تكون جايه هنايا مثلثات. هذا التالي هذا خصو يجي مثلث ياسين. يلا برافو هكاك. يلا ودهنا هذيك شويه الزيت. هادو ما غنقليهمش ياسين في الزيت بالنسبه اللي كيدير الريجيم، ما كنديروش ياك ياسين. ما غنقليوهاش في الزيت، غنطيبوها في الفران. راه ما جاتكش مثلث ولكن معليش. يلا سير واخا هكاك كتصدق لي ياسين زوينه. برافو. يلا برك على هادوك باش ما يطيبناش هذا. برافو ياسين. يلا برافو وليدي. واخا ما جاتش مثلث مقبله صوبتيها زوينه ياسين. علاش؟ يلا معليش. كنديرو طحينه ياسين، كنديرو شويه ديال العجين اما بالبيض، ولا انا كنفضل من الاحسن طحينه ياك باش ما كيجيش ديك الزفوره د البيض. بغيت انا نلصقها بالبيض ياك. صافي ياسين. برافو برافو. هانتوما ديال ياسين كيصاوبها. برافو عليك. يلا حطها الفوق، عاود حطها في ديك البليصه. انت حطها هنا ياسين. قدها لو خصك تعلم. لا برافو. لا قدها حدا خياتها بحال هادو ياسين. هانت باش ندهنوهم ونديروهم في الفران. يلا بقى وحده. بقات دابا غير وحيده بس. ومن بعد شنو غنصاوبو عاود هكاك براسو. ياسين شنو علمتك اللي حرشه هي اللي نديروها من هنا. يلا دهنها بزويته.
ندير شويه ديال الزيت، ما كنديروش بزاف باش ما كنضيعوش. ياك ياسين الزيت غلات؟ هاي ياك ياسين هاي الزيت غلات، خصنا نديرو غير شويه. برافو. يلا خذ العقده د اللوز، كلشي كيعرف يصاوب العقده د اللوز. خلاص درنا فيها حتى شويه د الكليكوس، ودرنا فيها المسكه والزهر. ياك ياسين؟ هاي برافو وليدي، ها هو تعلم ياسين. ها هو دابا برافو، انت صوبتيها لراسك مثلات. يلا شويه ديال الزيت. دابا هادي ما نقليوهاش حيت احنا داهنينها مزيان بالزيت. برافو ياسين، هاكا. يلا طويه هذيك الطويه ياسين، كنبركو شويه عليها باش تلصق غير بشويه. ها نتوما ياسين، هاي هانتوما ياسين راه كيساعدني. يلا ياسين ردها. يلا تما كنديرو. هانتوما ياسين ديري نقيقطه ياسين، ما ديرش طحين بزاف. هانت في ديك الراس ديال المثلث غير بشويه. يلا عاود طويها. برافو هكاك، وكنبركو عليها. يلا راه عاود نحطوها هنا. برافو. دابا غادي نوليو هانتوما نديروهم في الفران. ياك ياسين؟ دابا غادي تدهنهم لي كلهم بالزويته. يلا ياسين باش نديروهم في الفران. كي غدير ياسين تبقى تدهنهم غير شي شويه بشويه. يلا كل وحده هكاك كندهنو. يلا كلهم دوز عليهم ياسين. يلا يلا ياسين. لا ماشي هكاك ياسين، كنديرو هكا. شوف هكا، يا هكا انت. يلا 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 برافو ياسين، تعلم ياسين. دابا غادي نديروهم في الفران. ياك ياسين؟ ويطيبوا ومن بعد نعسلوهم. من الاحسن ياسين من الاحسن نطيبهم في الفران احسن من الزيت. بالنسبه اللي عنده الكوليسترول، بالنسبه اللي مريض ما كيقدش على الدهنيات. ياك ياسين؟ نديروهم في الفران ومن بعد نديروهم في العسيله. واخا صافي. يلا قول لهم بلاتي ورجعوا ملي غنطيبوهم في الفران. ومن بعد شنو غنصاوبوا ياسين؟ شنو موجدين نعاود بالورقه، حيت الورقه كاينه ما يمكنلاش تفسد لنا. شنو وصلنا ياسين؟ بريوات. غنديروا قنينطات عاود بالروز والزبيب. ياك غادي تلويهم نتايا. دابا انت تعلمتي. غنديرهم نتوما قنينطات ولا نديرهم بريوات؟ نديرهم قنينطات. واخا دابا جاو قنينطات ساهلين. بريوات عاوتاني خصك تتعلم لهم. ياسين واخا دابا غنساليو هادو نديروهم في الفران. وبلاتي ياك ياسين؟ بلاتي بوسه ياك. يلا يلا شنو درتي؟ هاي يلا وصوبها. يلا ياسين. يلا ياسين انت كنساعدك. يلا برافو. خصها تجي مقاده ياسين. يلا برافو ياسين. برافو. نديرو غير شي قبيله درتي الطحين بزاف. لا ياسين هانت شوف نديرو غير شويه. هانت يلا لويها ياسين. برافو ياسين. يلا صوب هما قنينطات ديال اللوز ياسين. من بعد منين يطيبو نصب نديرو لهم القرفه. ياك يلا ياسين. هادو صافي. عييتي الرز غادي بدينا. يلا طلقها ياسين مزيان. صافي راني دهنها لك بالزيت. يلا سرحها لك. يلا دابا شنو نديرو ياسين؟ ياسين شنو غدير؟ رويزه. يلا وقادها درتي الرز بزاف ياسين. يلا معليش حيت الا درتي الرز بزاف حنا دايرين الورقه غير على قياس معلقه. انت ياسين راه مركز مع البريوات ديالو. شوف ياسين شنو درتي دابا؟ شنو درتي؟ ها
يلا يلا ياسين. ماشي هادي ما كنقرصوهاش ياسين، هادي كنديروها انت ياسين، حيت ما عنديش، سمحوا لي ما عنديش كيدير نقبط الكاميرا، كنساعدو بيد ويد. يلا شي شويه صافي ياسين، ما كنديروش طحين بزاف. برافو هكاك، يلا لويها هكاك. برافو ياسين ياسين، برافو ياسين. عييتي صافي، مازال عاد نتيتو نتا بغيتي بريوات د الروز. يلا دابا هزها صايبها في بلايصتها. يلا خليكم معنا ياك، من بعد نكملوهم ونطيبوهم ونرجعوا. صافي ياسين. دابا هاد النهار المبارك ياسين صايم ياك، كنشجعك باش ما تبقاش ناعس، انت كتساعد ماما ياك في قنيطه الروز وهذا قنيطه اللوز ياك، ومن بعد نصاوبوا البيتزا ان شاء الله. كل نهار نديرو حويجات غدا ان شاء الله ونديرو بيتزا صافي وشاركوا اصدقاء ديالك. أيه. يلا خليكم معنا بصل ونرجعوا على ما نطيبوا نكملوا البريوات ديال الروز بالزبيب كيجيو زوينين تا هما نطيبوهم غير في الفران. حنا ما كنقليوش ياك ياسين. الكوليسترول ما خصنا الزيت، كيجيو زوينين في الفران، واللي بغى يقليهم كيقليهم كيجيو حتى مقليين زوينين ومقرملين، ولكن في الفران صحيين ياك ياسين. يلا بلاتي ونرجعوا هما كيطيبوا في الفران ياك ياسين. نشوف هما كيطيبوا، عندك يد كيتسنى ما تقيسوش بيدينا، هما كيطيبوا في الفران ياك، نديرو معاهم فيهم زوجه يطيبوا كيجيو زوينين ياك ياسين. يلا بلاتي ياسين قول لهم خليكم معنا. واخا ياسين يلا احنا رجعنا عاود ياك ياسين. شنو من بعد ما طابت لنا القنيطات، من بعد ما طابوا ياك حيداهم من الفران ودرناهم في العسيله ياك ياسين. هاي ياسين دابا غنحيدوهم من الشبيكه، درناهم يقطروا. لا ماشي درناهم يقطروا ياسين، غنديروهم يقطروا. دابا شنو كدير؟ شنو غنحيدوهم من العسل من بعد ما حيدناهم من الفران ياك. يلا دير في الكسكاس، يلا دير في الكسكاس هاكا ياسين. برافو ياسين. يلا عاود بعد ما شربوا عسيله ياك ياسين. ياسين شوف ياسين كيتعلم كيصاوب لي في العسل ياك. برافو ياسين برافو هكاك. وكنقطروا الصفايه لا هانت عمرها غير بشويه باش ما يدكدبولناش، حيت فتيتين شتي كي كيجيو في الفران كيجيو مقرمشين وما فيهمش ليدام بزاف ياك ياسين. شوف كي جاو زوينين. يلا نكمل اللي باقي. حتى كنقطعوا ياسين هادي باش ما كنهزوش العسل بزاف انت ياسين بشويه. ياسين كيساعدني. يلا هكاك يلا ميلها باش تقطر هاك، ميلها برافو هكا كنقطروها ياسين ياك ما يطيحوش. يلا وعاد كنكبوها. برافو ياسين. يلا كمل لي باقي. ياسين هو كيساعدني، هو تعلم البريوات ياك. هادو قنينطات حنا بدلنا شكل ديال البريوات ياك ياسين، تنعاودو نديروهم بالمملحات ياك ياسين. نعاودو نديروهم البريوات بالمملحات. برافو دابا درناهم حلوين. برافو ياسين برافو ياسين. باقي شي شويه من بعد ما صفيناهم ياك ياسين وقطروهم ياسين. يلا برافو ياسين. يلا كمل لي باقيين جويجات. لا ما تقيسهمش بيدك ياسين، واخا يدك نقيقين ما تقيسهمش حيت سخانين. يلا دير هنا. يلا ياسين
ياسين شنو صوبتي دابا مع ماما؟ قنينطات باللوز اللوز ياك طيبناهم في الفران ياك هما جاو مقرملين وزويونين. هانتوما شوفوا البريوات ديال ياسين ياك ياسين. هما الله يعطيك الصحة ياسين. شنو تقول لهم؟ رمضان مبارك سعيد. هما منين درناهم يتسقاو شي شويه بالعسل ياك سقيناهم ياك وخليناهم يقطروا هما جاو زوينين ياك ياسين. دابا المشاهدين هما اللي غيقولوا لك واش زوينين ولا خايبين. هانتوما المشاهدين ياسين اللي عاوني ولواه معايا ياك درناهم في العسل من بعد الفران المسم العسل باش شنو درنا له ياسين؟ درنا له المسكه ياك والروح ديال الزهر وعاد رديناه سخن ياك من بعد نوريوهم كيفاش يطيبوا العسل. العسل كيصدق غزال وكيجي ملامع كيجي انت كلشي مذهب. دابا نوريوهم الطريقه ديال العسل ياك ياسين. ها هي من بعد ياسين شوف هو عاوني ودرنا لهم اللوز في الجنيبات ياك ياسين. يلا وريها لهم نشوف وري المشاهدين شنو تقول لهم. رمضان مبارك سعيد. هادو قنينطات باللوز. هانتوما المشاهدين ديال ياسين ياك شنو تقول لهم؟ الصحة والراحة ياك. شوف المشاهدين واش يعجبهم ما يعجبهمش هادشي ديالك. حنا نشوفوا الكومونتير ديالك شنو يقولوا. ضروري غيعجبوهم ياك ياسين الاصدقاء ديالك. وهادو اللي درناو قبيله ياسين القنينطات بالروز نسيتي ما قدمناهمش حتى هما طابوا في الفران درناهم بزويته ياك زويته وشويه ديال الزبده باش كيبقاو فتيتين. هما خصهم ياكلوهم سخان. قنينطات بالروز ياك ياسين. اللي لويتيهم قبيله هما زوينين واخا اول مره كيعاوني. هو صوبهم ياسين كيجيو مقرملين. هما خصهم يتنكلوا ياك ياسين خصهم يتنكلوا سخان. هادو بريوات باللوز اللي صاوب ياسين وبالصحه والراحه. وما تنساوش تابوناو مع ياسين وتشجعوه ياك ياسين ولدي. قولوا معاه واش مبروكه والصحه والسلامه طول العمر يا ربي. يلا حبيبي قول لهم البيتيت